كنواب حتى كمواطنين ما كانش عندنا ادنى معلومات عن الحقائق التاريخيه اللي بيتحدث عنها البعض الان، سواء التاريخ اللي بيتحدث ان دي جزء من مصر من 1906 في ايام العثمانيين، او الحديث ان السعوديه سابتها لمصر اثناء الحرب الازليه. الحكم على الامر ده امر شائك جدا وفي منتهى الخطوره، والتاريخ هيفضل فاكر طول عمره انه هذا المجلس اما قبل التنازل عن الارض او رفض التنازل عن الارض اذا كانت ملكا له. الحاجه الوحيده اللي ممكن تخلي الامور تمشي بطريقه صح ان الدوله تقدم الكتاب الابيض فيما يخص ليس فقط تيران وصنافير، ولكن حلايب وسلاطين وممكن الاشراش والجزر الواقعه بيننا وبين قبرص، عشان مضابط الجلسات لهذا المجلس تسجل الحقائق التاريخيه فيما يخص هذه الاراضي. بعد كده المجلس ياخد وقت بالرجوع للمتخصصين والخبراء في الجيولوجيا وفي التاريخ وفي الجغرافيا عشان نتاكد يقينا ان المستندات اللي الحكومه هتقدمها سليمه وصحيحه 100%، ونعرف وضع الارض فيه. بعد المراحل دي مهما كانت النتيجه اعتقد ان الشعب المصري هيبقى في حاله رضا عن هذه الاجراءات مهما كان ما سينتج عنها. وبشأن قانون الخدمة المدنية وعدم دستورية العمل به، الحكومة دلوقتي لسه شغالة بقانون الخدمة المدنية مع انه لسه ما اقرش ان بدء العمل به يعني. انا قلت ان هذه الحكومة ورئيسها ووزرائها يعاندون رئيس الجمهورية ويعاندون مجلس النواب. مجلس النواب اسقط القانون ورئيس الجمهورية اصدر في الجريدة الرسمية قانون عودة 47 مرة أخرى، لكن الحكومة ما زالت تعمل في جميع الآيات اللي كان مطبق فيها الخدمة المدنية بقانون الخدمة المدنية. القوانين ما زالت سارية والمرتبات ما زالت سارية. قدمت طلب إحاطة رئيس الوزراء لأن لجنة الصحة بتعمل بقانون 18 والتضامن الاجتماعي شغال بقانون 18 ومحدش رد علينا ولا وضح لنا ولا فهمنا ليه الإصرار والعناد للشعب وممثلينه باستمرار قانون سقط شعبيا قبل أن يسقط قانون.